الحمد لله العزيز الغفور الحليم الشكور، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، مخرج الموتى من القبور وجامعهم في يوم البعث والنشور، ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أحمده على جوده وعطائه، وأشكره على نعمه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الناس اتقوا الله جل وعلا، واجعلوا بينكم وبين عذابه وقاية بفعل ما أمركم به واجتناب ما نهاكم عنه، فهذه وصية الله جل وعلا للأولين والآخرين. قال ربنا سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله. أيها المسلمون، إن من نعم الله العظيمة التي أنعم بها علينا وطالبنا بالشكر عليها نعمة البصر. هذه النعمة التي لا يعرف قدرها إلا من فقدها. قال ربنا سبحانه: هو الذي أنشأكم، قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقال جل وعلا: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقال عز من قائل: ألم نجعل له عينين، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ولأهمية هذه النعمة عباد الله، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الله جل وعلا أن يعافيه في بصره حين يصبح ثلاثا وحين يمسي ثلاثا. فقد كان من دعائه صلى الله عليه وسلم أنه يقول: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. يقولها ثلاثا حين يصبح وحين يمسي. والعبد يا عباد الله يسأل يوم القيامة عن نعمة البصر. العبد يسأل يوم القيامة عن نعمة البصر فيما سخرها وكيف انتفع بها. فإن سخرها فيما يرضي الله تعالى عادت عليه بالخير والأجر، وإن سخرها في معصية الله وأطلقها في الحرام عادت عليه بالإثم والوزر الثقيل. قال ربنا جل وعلا: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وأخبرنا ربنا جل وعلا أن الأبصار تشهد على أصحابها يوم القيامة. قال تبارك وتعالى: حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وقد جعل الله سبحانه وتعالى العين مرآة القلب، جعل الله العين مرآة القلب، فإذا غض العبد بصره غض القلب شهوته، وإذا أطلق العبد بصره أطلق القلب شهوته. ولما كان غض البصر سبباً عظيماً لحفظ الفرج بدأ الله به فقال: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. لما كان غض البصر سبباً عظيماً لحفظ الفروج بدأ الله به فقال: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يعملون. ولا تجد أحداً وقع في الزنا عياذا بالله إلا لأنه أطلق النظر في الحرام وما غض بصره كما أمره الله. فإن النظرة يا عباد الله تفسد القلب فسادا عظيما، وتهيجه على الحرام، وتوقع صاحبها في حبائل المعصية.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله: والنظرة تفعل في القلب كما يفعل السهم في الرمية، فإن لم تقتله جرحت، وهي مثل الشرارة من النار إذا وقعت على الحشيش اليابس، وهي مثل الشرارة من النار إذا وقعت على الحشيش اليابس. وقد قال صلى الله عليه وسلم: والعينان تزنيان، والعينان تزنيان، والعينان تزنيان، وزناهما النظر. كل الحوادث مبداها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشرر. كم نظرة فتكت في قلب صاحبها فتك السهام بلا قوس ولا وتر. والمرء ما دام ذا عين يقلبها في أعين الغيد موقوف على الخطر، يسر مقلته ما ضر مهجته، لا مرحبا بسرور عاد بالضرر. قال بعض السلف: إن النظر يزرع الشهوة في القلب، ورب شهوة أورثت حزنا طويلا، ورب شهوة أورثت حزنا طويلا. لا تنظر إلى الحرام، لا تنظر إلى الحرام يا عبد الله، لا تنظر إلى الحرام، لا تنظر إلى الحرام فإن الله ينظر إليك. لا تنظر إلى الحرام فإن الله مطلع عليك. لا تنظر إلى الحرام فإنه يفسد قلبك. لا تنظر إلى الحرام فإنه يفسد إيمانك. لا تنظر إلى الحرام فإنه يفسد علاقتك بربك جل وعلا. واعلم أن نظر الله إليك أسرع من نظرك إلى معصيته. اعلم أن نظر الله إليك أسرع من نظرك إلى ما حرمه عليك. عن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء، فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. قال ثوبان رضي الله عنه: يا رسول الله صفهم لنا، جلهم لنا، أن لا نكون مثلهم، أن لا نكون منهم ونحن لا نعلم. قال عليه الصلاة والسلام: أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم، ويأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. ولكنهم أقوام إذا خلوا بحرمات الله انتهكوها. فاحفظ بصرك يا مسلم، احفظ بصرك يا عبد الله، احفظ بصرك فإن الله يراك، احفظ بصرك فإن الله مطلع عليك، احفظ بصرك فإنك محاسب، والملائكة تسجل أعمالك وتدون نظراتك، وستراها يوم القيامة في كتاب أعمالك. قال ربنا جل وعلا: هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. كل نظرة في الدنيا فلها نسخة في كتابك، وكل كلمة في الدنيا فلها نسخة في كتابك، وكل معصية في الدنيا فلها نسخة في كتابك تراها يوم القيامة. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. وقال ربنا سبحانه: أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون. والذي يطلق بصره في الحرام يا عباد الله، الذي يطلق بصره في الحرام لا يجد لذة الطاعة، ولا يذوق حلاوة الإيمان، وتثقل عليه الصلوات، وتنزع محبة القرآن من قلبه، ويثقل لسانه عن ذكر الله جل وعلا، ويسلب الخشوع منه في الصلاة، ويحرم من مناجاة الله في الليل، ويقسو قلبه، وتجف عينه عن البكاء من خشية الله، ويبتلى بالأرق والقلق، ويلازمه هم دائم بالليل والنهار لا يدري ما سببه، يلازمه هم دائم بالليل والنهار لا ينفك عنه أبدا. قال الإمام أحمد رحمه الله: كم من نظرة ألقت في قلب صاحبها البلابل، كم من نظرة ألقت في قلب صاحبها البلابل، والبلابل هي الهموم والأفكار المزعجة والوساوس.
أسأل الله جل وعلا أن يصرف أبصارنا وإياكم عن الحرام، وأن يعافينا في أبداننا وأسماعنا وأبصارنا، إن ربي سميع مجيب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا بما فيه من الآيات والعبر والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إن ربي غفور رحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، قال صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. والبصر يا عباد الله، البصر هو الباب الأكبر إلى القلب، البصر هو الباب الأكبر إلى القلب، وعلى قدر غض المسلم لبصره تكون طهارة قلبه، كما قال ربنا جل وعلا: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. يا من يرى سقمي يزيد وعلتي أعيا الطبيب، لا تعجبن فهكذا تجني العيون على القلوب. ولا يمكن أن يكون المؤمن مؤمنا، ولا يمكن أن يستقيم على طاعة الله حتى يحفظ بصره من الحرام. قال أبو بكر المروزي رحمه الله: قلت لأبي عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله: يا إمام، رجل تاب وقال: لو ضرب ظهري بالصياط ما دخلت في معصية الله. يا إمام، رجل تاب من معصية الله وقال: لو ضرب ظهري بالصياط ما دخلت في معصية الله، إلا أنه لا يترك النظر. فقال رحمه الله: أي توبة هذه، أي توبة، أي توبة هذه، أي توبة. وللنظر المحرم يا عباد الله أضرار عظيمة، من أضراره أنه يظلم القلب ويضعفه ويحزنه، ومن أضرار النظر الحرام أنه يسلط الشياطين على العبد، ومن أضرار النظر الحرام أنه يذهب نور البصيرة فلا يرى العبد الحق حقا ولا يرى الباطل باطلا، ومن أضراره أنه يجعل العبد ذليلا أسيرا للشهوات والقاذورات والقبائح، ومن أضراره يا عباد الله أنه يسبب وحشة عظيمة شديدة بين العبد وربه، فلا يحب المواعظ ولا يرتاح لسماع القرآن ولا يرغب في الأعمال التي تقربه إلى الله جل وعلا، حتى تستحكم الوحشة بينه وبين ربه، حتى تستحكم الوحشة بينه وبين ربه، فلا يزال في بعد عن الله، لا يزال في بعد عن الله حتى يفجأه الموت وهو على ذلك. وإذا تقرر هذا يا إخوة وعلم ما في إطلاق البصر من الخطر على قلب المسلم وإيمانه، فإنه يجب على المسلم أن يعتني ببصره أشد العناية، ويهتم بلحظات عينه أشد الاهتمام، حتى يحفظ قلبه من الزيغ والقسوة والفساد والضلال. وكم من قلب سليم معافى راح ضحية لهذه الصور الماجنة والأفلام الخليعة والمسلسلات الهابطة، وكم من رجل صالح عابد مستقيم على طاعة الله راح ضحية للنظر الحرام، ففسد بعد الصلاح وانتكس بعد الرشاد وضل بعد الهدى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فالواجب علينا أيها المسلمون أن نجاهد أنفسنا مجاهدة عظيمة على غض البصر، أن نجاهد أنفسنا مجاهدة عظيمة على غض البصر عن النساء وكفه عن الحرام وعدم التساهل في إطلاق البصر. ولنتذكر دائما أن النظر المحرم يفعل في القلب كما يفعل السم في الجسد، وأنه يحرم العبد لذة الطاعة وحلاوة الإيمان ويثقل عليه العبادات، وهو من أعظم الفرص التي يستغلها الشيطان لإهلاك المؤمن. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ما من نظرة إلا وللشيطان فيها مطمع،
ما من نظرة إلا وللشيطان فيها مطمع. ولنعلم أيها المسلمون أن غض البصر عن الحرام من أعظم الأسباب المنجية من عذاب النار. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترى أعينهم النار يوم القيامة، ثلاثة لا ترى أعينهم النار يوم القيامة: عين بكت من خشية الله، وعين حرست في سبيل الله، وعين غضت عن محارم الله. فأسأل الله جل وعلا أن يغض أبصارنا وإياكم عن الحرام، وأن يعصمنا وإياكم عن الحرام قليله وكثيره، كبيره وصغيره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين الذين شهدوا لك بالرسالة ولنبيك الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وافسح لهم في قبورهم، وافتح لهم أبوابا إلى الجنة، وأغلق عنهم أبواب النيران يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم أبرم لأمة محمد أمرا رشدا، يعز فيه أهل طاعتك، ويهدى فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر، إنك على ذلك قدير وبالإجابة جدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.